لو بتحبوا البحر والمغامرات استنوا لحد ما احكيلكم على أغرب يوم في حياتي. أنا سليم ودي قصتي أنا وصاحبي نونو الدولفين الأزرق السحري. دخلنا أعماق البحر وقابلنا كنز وكائنات غريبة، وفي حاجة حصلت مش هتصدقوها. لو عايزين تعرفوا ازاي أنقذنا كنز البحر واتغلبنا على القنديل الأسود المرعب، اضغطوا على الرابط وشوفوا المغامرة من أولها لآخرها. دبوا ما تنسوش تقولوا لي رأيكم وتابعوا كل حكايات جدو شانكل.